وللأسف المجموعة الأولى فشلت. عميل طلب مني أعمل له الأجزاء الداخلية بتاعة الكي كابس عشان خاطر مقاساتها ما كانتش مظبوطة مع السويتشات بتاعة الكيبورد بتاعته. وزي ما احنا شايفين هنشتغل على الأحجام دي، وبعد 15 محاولة جربتها على السويتش وكانت كويسة. جيت بعد كده جربتها على الكي كاب وظبطت. حاولت أهزها بحيث إن أشوف لو في أي فراغات أو بتتحرك، لكن كانت على قد المقاس. بدأت أطبع أول مجموعة، وللأسف المجموعة الأولى فشلت بسبب خطأ في الملف. بدأت أطبع المجموعة التانية وكانت النتيجة كويسة، وبعد كده بدأت أطبع المجموعة الأولى من القطعة التانية. ولكن للأسف قررت إني أجرب قطعة مع السويتش ولقيت إنها سايبة. قلت معلش قطعة واحدة، بس لقيت كل القطع اللي جربتها كانت سايبة. حتى المجموعة التانية كان فيها نفس المشكلة، واضطريت إني أرمي كل القطع في الزبالة. وبعد المحاولة العشرين من أول قطعة بشتغل عليها من الأول، أخيرا ظبطت. وبعد ما خلصت الثلاث مجموعات من الأول بدأت أشتغل على الأحجام التانية. خلصت أول قطعة ولقيت إنها محتاجة شوية تعديلات، وبعد كده بدأت أشتغل على الكي كاب بتاعة السبيس. طبعت القطع بشكل متباعد بحيث كل قطعة تخلص لوحدها. وأخيرا وليس آخرا، جربت كل قطعة عشان خاطر أتأكد إنها ركبت كويس. لميت كل حاجة تاني في العلبة وكده نبقى خلصنا من المشروع. المشروع كان صعب بسبب عدد المحاولات اللي اشتغلت عليها، بسبب إن معرفش أي حاجة عن مقاسات الأجزاء الداخلية من الكيكابس. وفي نهاية الفيديو ياريت تعرفون رأيكم، ولو حد عايز الملفات دي هسيبها في الرابط اللي موجود في البايو. سلام.